يا مساء الفل عليكم. بصوا بقى النهارده انا جايب لكم او هعمل لكم يعني وجبه حلوه في الغدا. معايا فرخه متقطعه شيش، وهنعملها في القلايه حسب المتوفر عندنا، قلايه او يعني فرن، مفيش مشكله. طبعا في القلايه في الاول في طبعا برامج كتير في القلايه، بس قبل ما نبدا البرنامج بتاع الفراخ في كده حاجه اسمها بري هيت، عشان كنا بنسخن القلايه. فهنبدا بالبري هيت الاول، وبعد كده بعد ما تخلص هحط القطع الشيش دي جوه القلايه. خلاص كده بصوا انا رصينا اهو الفراخ في القلايه، قطع الشيش يعني. هبدا بقى اشغل القلايه على برنامج الفراخ. هو في كذا برنامج، في حوالي 10 برامج. انا هختار برنامج الفراخ. تمام. هو بيبقى حوالي 25 دقيقه و190 درجه، بس طبعا احنا ممكن لو بنبص عليها طبعا في نص الوقت بنقلبها على الناحيه التانية، وبعد كده لو في الاخر لو حسينا ان احنا محتاجين نزود وقت تاني ممكن نزود، مفيش مشكله. ندوس على ستارت ونسيب بقى القلاية تبدأ تشتغل. طبعا بقى عقبال ما القلاية تبدأ خلاص تخلص يعني سوى الفراخ، ناقص لسه ربع ساعة. نعمل السلطة الخضراء بتاعتنا. طبعا أنا بحب السلطة دايما هي بصل وطماطم وفلفل وخيار والليمون، وممكن شوية طبعا ملح وفلفل وخل في الآخر. بس كده أنا بحب السلطة كده، فهقطعها لغاية ما الفراخ تستوي. كده نص الوقت عدى، القلاية بتعمل كده يعني بتدينا انذار احنا نبدأ نقلب الفراخ على الوش التاني. فانا دلوقتي هبدا اقلبها على الوش التاني، واشوف في الاخر برضو لو محتاجه شويه سوا تاني. كده خلاص ال25 دقيقه خلصوا، وادي كده شكل الفراخ بعد ما استوت. يعني زي ما انتم شايفين ما احتاجناش يعني وقت زياده. الفراخ شكلها كلها مستويه، مفيهاش اي مشكله. فبصراحه طريقه حلوه جميله. موضوع القلايه بصراحه كويس جدا يعني. وده كده بعد ما خلاص الفراخ استوت وعملنا السلطه. بصوا كده الوجبه: فراخ شيش ونص رغيف عيش ومعاها شويه توميه، مفيش مشكله خالص. اللي عايز حابب الطحينه بدل التوميه زي ما تحبوا، حبه صغيرين. وطبعا بصوا بقى طبق السلطه الجميل بتاعنا. زي ما انتوا بتحبوا الخضروات، انا بحب بس الطماطم، البصل، الفلفل، الخيار. بالنسبه لي كده تمام، وجبه مشبعه 100 100. القلايه برضو حاجه مفيده كويسه، لو مش موجوده ممكن نعمل في الفرن، مفيش اي مشكله خالص. بالهنا والشفا. قولوا لي عملتوا ايه النهارده، اتغديتوا ايه. سلام.